ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أيها المشاهدون الكرام على قناة الفكر والنظر. أنا أخوكم محمد آصف علم، أدرس بدار الحكمة التابعة للجامعة الرحمانية. بعد تعليق نشاطيتها نهائيا إغلاق السفارة الأفغانية في الهند، الإمارات تسعى لاستثمار 50 مليار دولار في الهند، ليبيراسون في غزة كل يوم أكثر فظاعة مما سبقه، تحذيرات أممية من كارثة إنسانية بغزة وتوزيع محمود للمساعدات، حذرت جهات أممية ودولية من كارثة إنسانية وشيكة في قطاع غزة الذي يفوق عدد سكانه في مليوني نسمة، ويعتمدون الوقت الحالي على المساعدات الخارجية مصدرا رئيسيا للعيش. وقال برنامج الأغذية العالمي التابع للأمم المتحدة إن قطاع غزة على وشك كارثة إنسانية قريبة، مؤكدا أن استئناف القتال في غزة سيزيد حدة أزمة الجوع الكارثية التي تثقل كاهل المدنيين بالفعل. وذكر البرنامج الأممي في البيان أن الهدنة الإنسانية التي استمرت 7 أيام وانتهت مطلع ديسمبر كانون الأول الجاري وفرت لهم وشركائهم بيئة آمنة إلى حد ما لتوسيع نطاق عمليات الإغاثة. ولفت إلى أن البرنامج وصل إلى نحو 250 ألف شخص خلال أسبوع واحد فقط، وأن تجدد القتال جعل توزيع المساعدات مستحيلا إلى حد كبير. المواد الطبية بمستويات متدنية، وبدورها حذرت منظمة أطباء بلا حدود من أن المواد الطبية والوقود وصلت إلى مستويات متدنية للغاية في مستشفى شهداء الأقصى بسبب إغلاق الطرق. وقال منسقة الطوارئ بالمنظمة في قطاع غزة ماري أوروبيرو ريفال إن هناك 700 مريض وجريح حاليا بالمستشفى الذي يستقبل يوميا ما بين 150 و200 جريح حرب يومية منذ الأول من ديسمبر كانون الأول الجاري في ظل نقص المواد الأساسية لعلاجهم. تسلمت الحكومة الهندية مقر السفارة الأفغانية في نيودلهي، وذلك بعدما أعلنت السفارة في وقت سابق تعليق أنشطتها بشكل نهائي. وأعلنت سفارة كابول التابعة للحكومة التي أطاحت بها حركة الطالبان في بيان اليوم الجمعة إغلاق السفارة بشكل نهائي اعتبارا من الخميس بسبب ما سمته استمرار المشاكل التي تسببها الحكومة الهندية. وأشار البيان إلى أنه لم يطرأ أي تغيير إيجابي في موقف الحكومة الهندية خلال الفترة التي أعقبت إنهاء السفارة أنشطتها نهاية سبتمبر أيلول الماضي. وأضاف البيان أن الحكومة الهندية وحركة الطالبان تمارسان ضغوطا من أجل تسلم السفارة وبناء عليه ثم اتخاذ القرار من جانبه. قال السفير الأفغاني المنتهي ولايته في الهند فريد مامون دازي إن سفارة أفغانستان في نيودلهي أغلقت أبوابها بعد فشل الدبلوماسيين الذين عينتهم الحكومة الأفغانية التي أطاحت بها حركة الطالبان قبل عامين في تأمين تمديد تأشيرات الدخول من الحكومة الهندية. عمليات وتعليق. ولا تعترف نيودلهي بحكومة الطالبان التي سيطرت على السلطة في عام 2012 وسمحت للسفير فريد ماموندازي وموظفي البعثة بالبقاء وإصدار التأشيرات والتعامل مع الأمور التجارية. ذكر موقع بلومبيرغ أن الإمارات تدرس استثمار ما يصل إلى 50 مليار دولار في الهند، وأشار إلى أنه قد يتم الإعلان عن تعهدات مؤقتة من الإمارات أوائل العام المقبل. وحسب الموقع فإن الدولتين تسعيان إلى تعزير العلاقات الثنائية وزيادة التجارة الثنائية غير النفطية بينهما إلى 100 مليار دولار. ونقل بلومبيرغ عن مصادر أن الصفقات التي يتم بحثها تشمل حصصا في مشاريع البنية التحتية الرئيسية والأصول المملوكة للدولة، وأن بعض الاستثمارات قد تشمل صناديق الثروة السيادية.
مثل جهاز أبو ظبي للاستثمار وشركة مبادلة للاستثمار وأبي ظبي القابضة. وأكدت هذه المصادر أنه لم يتم اتخاذ قرارات نهائية بشأن حجم أو توقيت الإعلانات، وأنه من غير المرجح أن تتضمن التعهدات جداول زمنية واضحة لجزء كبير من الاستثمارات. يشار إلى أن الهند تعتبر ثاني أكبر شريك تجاري للإمارات بعد الصين. قبل نحو شهرين كانت السعودية قد اتفقت مع الهند بشكل مبدئي على ضخ استثمارات قيمتها نحو 100 مليار دولار، نصفها مخصص لمشروع مصفاة السعيد النفطية على طول الساحل الغربي للهند. نساء يتزرعن وأطفال يبكون أخرجونا من هنا مجموعة من حوالي 20 شخصا يتقدمون سيرا على الأقدام باتجاه جنوب قطاع غزة، يحملون الحزم والبطانيات والمبردات وعلب المياه فرارا من القصف وبحثا عن ملجأ. يصرخ الأب الشباب على رأس النازحين محاولا عبور الحدود إلى مصر: أنا مصري، أبي مصري. بهذا المشهد من شريط مصور بث على منصات التواصل، افتتحت صحيفة ليبراسيون تقريرا بقلم هالة قزماني يصف فيه مشاهد نزوح المدنيين التي صفرها من القطاع مراسل شاب اسمه معتز لتوثيق ويلات الحرب ومصير مئات الآلاف من سكان القطاع الذي يقصفه الجيش الإسرائيلي بلا رحمة ودون هوادة، حيث يقول أحد سكان خان يونس: منذ انتهاء الهدنة أصبح كل يوم أكثر فظاعة من اليوم الذي قبله. وأخيرا أشكركم شكرا جزيلا.